يلا توكل بالله، يلا يلا توكل بالله، يلا يلا توكل بالله، يلا. شنو ايش تسوي؟ من انت؟ من انت؟ انا 50 مرة حذرتك وقلت لك من يجي ابوك اقول لك. انت منو؟ 50 مرة حذرتك. انت منو؟ توكل بالله غاتي، توكل بالله عيني. هذا النوب شنو بيدك؟ ما لك علاقة، توكل بالله غاتي. اقول لك هو برج لو مقوده، برج لو مقوده هو. توكل بالله غاتي. امشي برا نتفاهم. توكل بالله عيني. راح اخابر ابوك اقول له ذيك المرة. روح توكل بالله عيني. يعني اخابر ابوك راح. روح توكل. ذيك المرة قوة فضت. توكل بالله عيني. التصوير ترى موجود. روح ما لك علاقة. راح اخابر ابوك. عود هم انكر قول له هذا الطير. زين هذا الطير منين جايبه؟ ما لك علاقة، جايبه من بغداد. توكل بالله عيني. جايبه من بغداد؟ جايبه. انت يوميا جايب لك طير ومخليه بالبرج وحاطه بالبرج. ما لك علاقة، هي كلها هيك بس اني اقول لك شو انت ما داير بال. روح اي ما دير بال، يلا توكل بالله. والله العظيم راح اخابر على الامن الوطني. روح خابر على امي. والله. انت منين جبت هذا الطير؟ ما لك علاقة، انا جبته من بغداد. زين شلون طببته من بغداد؟ ما عليك، انا طببته. توكل بالله عيني. انت منو انت؟ انا منو؟ انت منو؟ هو انت منو؟ انت كل ساعة نطبب لك طير هنا بهالبرج. ما عليك، هي كلها قبل بس انا هو هي خربت من انت قمت تجيب طيور بالأول. يلا توكل بالله، يلا يلا توكل بالله، يلا يلا توكل بالله، يلا يلا.